الراجل الا اختار مرا واحدة اخرى، راجلك اختار مرا واحدة اخرى، كتمشي يعني تقلبي عليه ولا تدافعي على داك الحب ولا على داك الزواج وتحاربي من اجله، ولا انت الراجل اللي قرر يسمح فيك او يبدلك كتبدليه؟ هنا هذا السؤال انني نوض نقلب ونجري، علاش هذاك الراجل شكون اللي داه؟ وكيتقال خطفاتو مرا وحده اخرى، غادي يقولوا داتو مرا. لا، علاش حنا ديما كنعلقوا ونعطيو الغلط للمراة؟ هذاك الراجل هو بغى يمشي، فلا ملي بغى يمشي وسهلة عنده المشي انه يمشي عند مراة اخرى، علاش غنوض انا نجري نقلب؟ هذا كيقول واحد المثل، اللي درقك بخيط درقيه بحيط. مادام سخا بالعشرة ديالك وبالحياه ديالك وبالتضحيه، و surtout الا كنتي مضحيه معاه التضحية ديالك، والاغلبيه الا كانوا الاولاد، وضربتي هادشي كلشي في ال zéro، ما يستاهلش هذا التصويره ديالو ما تبقاش في الدار. باش غنمشي نجري؟ اللي سمح في هادشي كلشي ومشى، يعني هو سهل انه يمشي، حيت مادام مشى عند هذيك المراة حتى هي غيخليها وغيمشي عند مراة اخرى، غتولي عنده بحال شي لعبه. انا راه مشيت خليت هذيك je m'en fous، راه خليتها هي الاولى تعاود راسها، مشيت عند هذيك اللي تعلقات به وحباته ودارت داكشي، حيت هذاك الشيء اللي غدير ديك المراة دارته المراة قبل منها، صبنات وصلحات وطيبات، ما عندوش الخير، وفاقت بالليل شافت الاولاد واش ناعسين ولا ما ناعسينش، وكتنعس متعوبه، وكتفيق الصباح للمدرسة وتفيق توجد لي قميجته وهذا، يعني داكشي كلشي تنسى. نفس المشكل هذيك المراة غتوجد حتى هي، ونهار يلقى ثاني وحده، يعني غتولي عنده بحال كيلعب. اذا هذا راجل انا ما كنحترموش، انا بعدا كاع الراجل اللي كيدير شي ما كنحترموش، هي مليون.